سلام الاخوات ومرحبا بكم في القناه. الى عندك الشعر جاف وتتقطع في الاطراف وخاصو وقت طويل باش شعرك يطول، كتحسي بشعرك ميت ومشات الحيويه ديالو والقشره ما بغاتش تحيد، واخا جربتي بزاف ديال الوصفات والشامبوهات. مشاكل الشعر مخشب والمعاناه ديالو كنلقاوها في شامبو نسرحوا لبناتنا شعرهم. الحل ديال هاد المشاكل كلها كاين فواحد الوصفه سحريه اللي كانوا تيستعملوها جداواتنا والامهات ديالنا، وهي الزيت البلديه بالاعشاب. وضفت ليها مجموعه مختلفه ديال الزيوت باش تكون مغذيه وفعاله اكثر، والحمد لله ما كاين داء حتى خلق ليه الله الدواء. بالنسبه للزيوت راه متوفره الحمد لله في جميع مناطق البلاد، كاينه في الصيدليات وعند العشابه والتعاونيات، وكاين الناس اللي تيبغيو يتاكدوا من الجوده ديالها فتيشريو البذور اللي غيحتاجوا في هذه الوصفه وكيعصروها عند الناس المختصه اللي تتوفر على الالات الخاصه بعصر الزيوت. في الوصفه ديالي استعملت زيت الجرجير، زيت الخروع، زيت اللوز، زيت الزنجلان، زيت الكوك، وزيت زريعة الكتان. بالنسبة للأعشاب كنحمروها غير شوية وكنطحنوها. غنحتاجو أوراق الريحان، الخزامة الزرقاء البلدية، أوراق السدر، أزير، زنجلان، 4 حبات الحرمل، زريعة الكتان، الزعتر، الحبة السوداء، القرنفل، عشبة المريوت. كل ما استعملتي هاد الوصفة بطريقة صحيحة والمدة أطول كتكون النتيجة أحسن. في قريعة ديال الزاج كتخلطي العناصر كلها، الاعشاب اللي سبق وحمرتي وطحنتيهم والزيوت، وكتخبعيها في واحد المكان اللي يكون بعيد على اشعه الشمس. في يوم قبل ما تمشي الحمام كتشققي راسك بهاد الوصفه العجيبه وكتحاولي تدخلي الزيت للجذور ديال الشعر. اما في الايام العاديه دهني الاطراف ديال الشعر ديالك بشويه ديال الزيت بلا ما توصلي للفروه ديال الشعر، لان الزيت فاش كتبقى مده طويله في جذور الشعر بلا ما نغسلوه كتسد لينا المسام، كيولي الشعر كيتساقط، وفي عوض ما نداويو الشعر كنتسبوا ليه في مشكل اخر.